رباك تتصفى، فما تجري وعائلات. خلينا نمشي نحكي مع réceptionniste و sécurité. فما sécurité mais bon، قال لي سيبو. اش معناها؟ خاطر هو الشرطة. هاكم معي سجلوا. ما تركزش معايا، شوف روحك ولا كبر لي كبر. قال لي ندخل في الشرطة. اي الشرطة اني كمك وتقحبة انت. با ما فماش برا بحذا اولادك، نيك ربهم ولا خليني ناكل حالة. ال live مسجل. انا شرطي وطق نك عليه كعبة برا بزحها عليا بالله. هذا نيكم والتريكو هذا اغلى من شهريته. باش امك باش نكالك بالانترنت. شرطي ونيكم ورحمة ام ال live مسجل. اول نرجع لل live. شوف سواح يستنوا الزبر. شوف فارغة برا. سواح يستنوا، ها يحكوا على المشكلة. ما يعرفوا الزب اني مهبول. تو يحكوا على المشكلة. انا بلاش تكب عليك كعبة بيرة. قال لي شرطي. يعني زاهر وينك يا كمال خزري؟ وينك يا زب؟ قاعدين كان تحكوا على المرأة طلقت رجلها، طلقها بعبسها ما جاتهاش. شوف التونسي يا زبي صيح يسحلوا الصرمو نيك ربها الليلة. يا ولادي وين ما نعرفش. نحكي مع ال sécurité réception. فما حد؟ ها بالله وتير فيه البق يا زبي. مهبول انت يا زبي. نمشي لل sécurité، نمشي لل sécurité. تتو استرم امك عاملين لها غفله. الولاد فما كليونات غادي في réception، فما كليونات. برا برا، انا جاي. برا برا يس réception. كيف الدخان والعباد تستنى فيه. sécurité بلاش يمشي sécurité. احلى الجزائر، احلى ناس الجزائر. الجزائر. ايه ضربني شرطي تونسي بكعبه بيره. قال لي انا شرطي. امه باش نكالو حاشاكم. يا رجال حتى الجزائرية قالوا لي برنيك بالرجين. وحتى ذاك ما دخلهمش نيك البار. ايش يقول لك؟ بلاش دخلنا. حتى الجزائرية قال لي عجبتني كي سب لي بابا. قلت له نيك بوك. شرط على الزب. انا نحب نعمل déclaration. شبيك اهلا؟ شو déclaration؟ déclaration واحد يخدم في الشرطه ضربني بكعبه برا. بابي. ورحمه امي ال sécurité ها الحاكم. تو 197 تو عاد انت ما تعملش هكا. تو اطلب الحاكم مسجل في ال live. ان شاء الله ان شاء الله. ادوما ان شاء الله. الولاد اللي عنده اي حكايه نتاع ال live كيفاش قال لي اني شرطه وطق طق مع طفله والولاد نكلوا امه. قال لي انت شكون؟ قلت له اني مقيم. برا خويا كي تطلب الحاكم نقول لي شنو تقول لهم. خلينا نسمعك. انا client، انا معك، انا معك، انا بعيد. لحظه، مش حاجه الحاكم انت. اي شرطه. قال لي حاجك بالحاكم. نحسه يهدد فيا. ما عرفش لي انا عندي passeport diplomatique كيما كل الليبي. قالوا له هات 50 اورو. ما يعرفوش هو سفير ليبيا. انا ضربوني بالبير. قال لي نخدم في الشرطه. عطاها مسكينه محلها. oui اهلا بيك، شنو احوالك؟ بربي بحذا ال marabout وانت تنجمش تبعث لنا دوريه. دوريه. قد تعرف هو واحد حاكم يعني. قال لي اني شرطه. احكي. قال لي اني شرطه ورئيس فرقه. Chargeur بتيح. انا عندي كل شيء. اسمع ذي نضربوها ترند في التيك توك. ها بارتاجوا الولاد، بارتاجوا. خلينا نشوفوا معاملة التونسي اللي خذا marabout ضربني البق. باهي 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 باهي، لحظة برك. قداش لحظة؟ ربع ساعة. هاي نقعد بحذاك ولا نهبط؟ اسمع. بحذايا لهنا تو نطلبوها. لا، déjà طلبتهم انت، شنو نطلبوهم؟ انت لقيتك راقد المرة اللي فاتت، نسيتني؟ لا لا. ولا لقيتك راقد يا ولا لا؟ في راقد هاو جيتك حتى لي كي يجي الحاكم لا. قداش نمرو بيتك؟ لا لا، لا، مش ولادي غادي هو نمر مو بيتي. باش نجيك باش تقعد لنا انت. هاني قاعد ربع ساعة. إيه. الأولاد توا نص الليل، ما تساعة غير ربع، ما تساعة جاي الحاكم. خلينا نشوف شكون دز عليه. هذا تشوك راهم يخدموا، ممكن يتوشي فيا قال لي حاكم، ممكن يكذب. تونس هذه معلم. قلت لهم شيء يقعد برا باش كيف سيجارة. ممنوع التدخين باللازم ممنوع. ورحمة أمي بنعطيكم اني بالله جينا تونسني ولا توحشت تونس، ولا تونس ولاد بلادي برا اسبانيا برا هنا نعرف يا اميرة سقاط. قال لي يحرف في بالي ولادي تو يقول لك بابا وينه؟ انت باش تجي تونس تجيب ولادك تقول لهم برا رقدوا ما يتهنوش عليك، خاطر في ال chambre يضربوا فيهم، يضربوا ولادي، يضربوا في الباب. هاي ربع ساعة اغسل اغسل. صورك ولا؟ على صورك. إيه، صور روحي، إيه، صور روحي. هذه تشعر لي دبو زمان قال لي اخوي هذا حاكم. ايوه جاي. اغسل شو عمل طلب ال sécurité. هذه تعرفش كيفاش؟ ايش نقول لك ايش؟ ايش ماكو كان جا سايح، اسمع كان جا سايح. ضربوا. هو جاي. ما ضربنيش بزر عليك كعبه بيره وال sécurité. ايش نقول لك يا بابا؟ ها تحب تحكي هكا انت تو؟ هو جاي في الحاكم. اطلب. اطلب له خليه يجي. احنا طلبنا دوري. تاني امن انت امن. ايش فما واحد حاجتي بيه ايش؟ شي لحظة برك. ايش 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 تحب انت تعمل مشكلة كالعادة؟ لا، بابا. لا، ما يعرفش هذاك، ما يعرفش. لا، لا، ايش صاحبك هذا، لا، انا لا، مهبول مشكلة. انا. ايش نقول لك؟ شكون؟ فما صاحبك؟ واحد ايش فما sécurité طويل وضعيف كان ليكم بدماغهم. ايه. لحظة لحظة لحظة، تعمل شيء. تفضل جيبوا الحاكم، مشكل الحاكم. ها؟ تفضل. نشكي اني؟ هو مش يكلموا لك الحاكم تو، شكون اللي تو؟ انت ما كلمتش تو الحاكم، مش قال لك كلمت الحاكم؟ يزي كلم الحاكم. هاي خلينا نشوفوك السمين. Hello it's Tunisia، اهو Tunisia. دي مهبول يدير ربك طايحين مع واحد مهبول يا الزبد انك في دول اعصاب يعني. اسكت قول لي اسكت، ما تقوليش اسكت. سيد ربك تعال انا ايش نخدم؟ اي ما نقولكش تلوج انت يا ربك ما تعرفش بالليرج. واحد شرطه قال لي انا الشرطة والعباد كلهم امه خي قال لي شكونك انت؟ قلت وانا مقيم. بالله. برحمة بو ممكن اعملها، البيت الشخصية ممكن انا في البار عاد نمشيو الناس كل، عاد الناس كل ورحمة امي المشكلة عملتها لكم قبل تو تعبط. يا ربي يشل ولادي راقدين، يا ربي يا ربي يشل ربكم l'équipe nationale ضربوا الباب. مشكلة كبيرة. اي مشكلة كبيرة. مشكل كبير ياخذ بدني سب لي امي ميتة امو نكال ولا شرطة لانك الرب نتاع دير ربكم. جيب اللي زب الحاكم خلينا نشوفوا شكون منتحل شخصية. Hello فلوت excuse me this is Tunisia. اجا بابا فما واحد قاعد في سناك بني بكعبة بيرة قال لي اني شرطي. لا لا نجيب، لا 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 فما واحد وقف لي من عشر طويل واحد ضعيف قال لي راهو شرطة، هي الشرطة تضرب مواطن ربوك. اسمع المحررين بتاع تونس انا باش نحاه، انا المحررين بتاع تونس نحاه نكم القرة. انت في بلادك يذلوك، في بلادك يذلوك. يجي الشرطة توا نحكي معاهم يهزوا الزب، كان هزوني راهم تابعين النظام، نظام منيك يا معلم. ال sécurité يخدم مع الشرطة والشرطة تخدم مع ال sécurité و réception نقول لك هذا باللارج، انا باللارج انا ضبورهم القحبة ونيك مازال تجي تونس. نكره العوج باللارج، نحب نكره العوج. خليك الهم وذاك اللي قال لي انا شرطه ها ومعك شرطه، امك نكالك شرطه، امك نكالك. انا مواطن انت شرطه، امك نكالك. Hello اوروبا démocratie، Tunisia police، just police، fuck police. نزبورمكم القحبه، fuck police في Tunisia. Yeah, sorry, sorry. It's not democratic country. No democracy here. Police security. امكم نكاكم انا. ولادي وين نكمهم القحبة؟ يلزم يتمرمدوا كبالارج. ندير رب، استغفر الله يا ربي، استغفر الله يا ربي، نحبك يا ربي. كفروك هذم الزبي. كلم الحاكم عايش خويا، كلم كلم ناس زبر والوحلك يا زبي. جيتي يضحكوا علينا ونقول لك من جبوره. بس عليك بير ريت ما كلفها له صر امه ورحمة امي، ما كلفها له قضية رأي عام ورحمة امي. طلع له جوتش، طلع كمال الخزري، النمس، اي واحد والقحبة يعمل في الفي. الولاد واحد يقول لي بلاش بلا بلا، ما زلت نشرب راهو ما نسكرش يعني يا منيك، بلاش بلا ما نسكرش يعني ما نسكرش يا زبي. قال لي بلاش بلا ما نسكرش. الظلم نكرهه، الظلم نكره صر امه. Normalement نمشي نشوف ولادي يمشوا هناك. كلم بالصباح، كلم الحاكم. سيا. هاكاو واحد زبي بز عليه كبير، قال لي شرطه. الحاكم هابط معاه اللوطه. اي فما شهاد هاد شو باش ينكروا كل، راهو كي يجي الحاكم ينكروا، ما نعرفوش الزبي. Et qui me disait que peut-être la nuit, avec plus de. Donc les gens qui venaient la nuit. بدي يحشوا فيه، لا يطلبوا حاكم للزبي يحشوا فيه. ما قديش نطلب في الحاكم، تعرف اش تعمل؟ والله انا معي صغاري، ريت هذاك ولد قحبه قد نخطب الحاكم، كي جيت وحدي امو نكالو ورحمة امي امو نكالو. قال لي نخطب في الحاكم، بز عليه كعبة بيرة بلاش امو نكالو، معي صغاري. قلت بلاش اشكي بيه، انا ما نشكيش راه. حشاها ماني قمرته انا، مش مازال 3 ايام كان يرجع غدوه امه نكالو واني صاحي. إيه. سلام السلام عليكم. انا ما صوركش. قعدت في snack bar، قال لي اني شرطه معاك وضربني بكال اخت. شكون؟ فما live مسجل، قال لي اني نعم بو الشرطة واني نعم بو قيس. متضرر ولا انا متضرر، انا حبيت نشكي. اي ما يصيرش، مرحبا باهي. بك. فما شهاد ممكن، فما sécurité ضعيف، قال لي سيبهم، تعرفوا شكون؟ قلت له شكون؟ قال لي شرطه، رئيس منطقه.